السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من ورشة ابو تحسين الهندسية جتنا سوناتا 13 بيها تهزيم، يعني تشرك خطين، تطشر نار مثل ما نقول، تشك بيها بلكات، مجاول، انجكترات، feed pump. الرجال مبدل feed pump ومبدل يعني هواي شغلات، مبدل عقل مالها المسكين وعلى هالرنة هاي. فاحنا دقينا حاسبه، طلع عندنا يعني بس مجرد تهزيم مال النار. بدلنا بلكات ونظفنا البخاخات مالت الانجكترات وبدلنا حساس crank جديد، وبقت نفس الحاله. بعد التي والتي يعني ورا الفحوصات كلها كملنا وجاولها فحصناهن، ما بيهن تهزيم، ولكن وين لقينا السبب؟ لقينا السبب هنا. هسه راح اراويكم هاي المجاول مالاتها، وهذا المجول الثاني طلع حيدر. هاي نحطه بيدي الشكل، هذا المجول، هذين اثنيناتهن هاي المجاول. طلع ذاك المجاول، شوف هاي المجول هذا قصير، هاي المجول قصير، وذاك من نفس الشيء الرابع هم قصير، يعني ما يلحق يطشر نار من يم ال plug، يعني ال plug ما يوصل. جيب لنا plug من عندنا روح. ركب البلكات. لا. واحد على واحد؟ لا لا، خلي البعد ماله، اعطيني مجال، اعطيني هذني واحد من هذا واحد من هذا، خليه نساويهن بيدي هالشكل، ساويهن بيدي هنا او في ال plug، ساويهن بيدي هيجي، خليهن، حط ال plug على هذا، لا على هذا، على هذا ال plug. هسه مجاول اثنين بيدي، واحد قصير وواحد طويل. حط ال plug حيدر. نعم. شوف هسه هي، ارفع على نفس المستوى. هسه هذا قاعد ال plug، هذا شوي قبل المستوى، ايش قد بعيد عنه، كلش بعيد ال plug عنه. هذا هنا يظل يهزم فما تشتغل. نبدل عقل الرجال، شو نبدل انت؟ عقل. بدل عقل، بدلنا حساس crank. بدلت عقل. بدلنا حساس crank وبدلنا كل شيء. طلع الخلل هنا بهاي المجاول، شديناها مال المجاول مالته الاصليه مالته نفسهن، رجعت السياره وبدلنا لها فيش، بنفس الوقت راح نبدل لها فيش، ترجع السياره طبيعيه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كفو منك ابو تحسين. جزاك الله.